السلام عليكم ورحمه الله. اخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ هذا النهار خرجت انايا ووليداتي والعائله، يعني مشينا لواحد الرحله مدينه اسبانيا هنايا. واحد المنطقه جميله بزاف بزاف، المناظر رائعه. يعني كتفكرك يعني بالمغرب، ومن الاحسن هنايا هذه المنطقه احسن من المغرب. وهاد الجهه يعني جهه زوينه، بحال تقافيت، يعني اللي كيمشي للمغرب وكيمشي للمنطقه نتاع جهه الشرق، هذيك الجهه كاينه واحد المدينه سميتها تقافيت، وكنمشيو فيها كنخيمو، وكان مناظر زينه، وكيكون الماء وكيكون الجو رائع. هاد المنطقه شبه لا يعني مشابهه معاها.